لا اله الا الله. السلام عليكم. وعليكم السلام، اهلين ابو سن. صورتك هذه؟ ايه صورتي. ما شاء الله. الله يبارك فيك، والله جديدة فتت هون بس مشانك، والله من 4 ايام بدور عليك. الله يسعدك يا رب. بدور عليك بس بدي اسأل. شو؟ خلاص تفضل. عم بحكي لك ما شاء الله عليك، وما بعرف امزح يعني، بدي احكي لك بجد. تفضل بجد بجد. يعني انت ولد ما شاء الله عليك، مش ولد يعني شاب ما شاء الله عليك. بتجنن. لحظة، سؤال سؤال، ولد مش ولد؟ لا لانه انا مغربية، مغربية بنحكي ولد، بنحكي ولد للشاب. ولد، انت قلتي ولد مش ولد، شاب. ايه لانه انا لهجتي مغربية، مشان هيك عم بحكي لك هيك. ولد مش ولد يعني ما انت ولد، ولد ما انت ولد. لا صححتها صححتها صححتها، قصدي انك شاب مشان تفهمني. شاب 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 ما شاء الله عليك. ما شاء الله، الله يسعدك. وين راح؟ طاح الجوال احتراما لك. شو بدي احكي لك؟ بدي اسالك بس سؤال والله هلا بجد بدي اسالك، انت بتمزح ولا بتحكي جد مع كريستينا؟ يعني بتمزحوا ولا شو؟ لا اعرف كريستينا عشان امزح معاها، لا الكلام صحيح؟ صحيح، ليش لا؟ ليش لا؟ والله صح، لابقى عليك على كل حال، انت احلى منها اصلا، انت مهضوم اصلا، انت اهضم منها. لا والله انك اهضم منها، يعني انا اصلا فتت على البرنامج من 4 ايام عم دور عليك، وينه ابو سن وينه ابو سن؟ والله اني مغربية يا نال ستيل، بس لانه جدتي من سوريا، من طرطوس، وعم بحكي شامي مشان هيك. الله يسعدك. تسلم تسلم. انت سورية ولا مغربية؟ مغربية مغربية، بس جدتي ام بيي سورية. ام بيي. ايه يعني ام ابوك صح؟ صح صح، ام بيي سورية. مشكور مشكور كثير انك قبلتني على ال guest، مشكور. مشكورة انت انك جيتي guest وفتحتينا وقلتي وجاملتينا. لا والله بحبك، والله انك بتنحب مرة. الله يسعدك الله يسعدك. انت اصلا عملت اشهار للبرنامج هيدا you know، ما كنت اعرفه انا اصلا، عملت لهم اشهار جامد عند العرب ما شاء الله عليك، لازم يعطوك مصاري الصراحة. مصاري؟ ايه هذا ايه لازم، لانه نحن جينا مشانك يعني. اي والله. ايه علميهم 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 يعطوني فلوس، خصص لي الفلوس اهم شيء. يلا قولي. شو؟ بعلميهم يعطوني هذا المصاري. والله جديدة ما بعرف كيف بدي اعلمهم يعني. كيف بدي لهم ايميل يعني؟ ايميل، بعمل ايميل؟ ايميل، انا ما اعرف لا الايميل ولا كراسات. ايه والله برسلهم، وعيون لعيونك برسل ايميل. تسلمين تسلمين. كمان انتم يا شباب ارسلوا ايميل والله عن جد، لانه هو عمل اشهار الصراحة للبرنامج. الله يسعدك الله يسعدك. شو يعني زاحفة عليك؟ شو هيدي زاحفة عليك؟ شو يعني؟ بسم الله ما ادري. بسم الله. ايش فيك معيار؟ والله ما بشوفهم يعني، بس فاتت معي كلمة هيك. ايه حتى يقولون تسحر، انت تسحريني. اسحرك؟ ليش بدي اسحرك؟ يقولون لانه عشان المغرب، عشان المغرب بيحكوا هيك. تراني والله العظيم توني على بداية الشهرة، شيء انا ولد على قد حالي، ثاني شيء انا رجال على نيات وقلبي ابي بحب الناس، بحب البنات المغرب، بحب المغرب، بحب لا والله انا يعني هم ليش بدي اسحرك يعني؟ حب اخوي، هو اصلا يحب كريستينا يا جماعة. انا بحبه مثل اخوي. ما احب كريستين ابدا. وانا اصلا عمري 28، هو مثل اخوي انا اصلا. 28. اعوذ بالله، صوتي رايح مزكمة. الو، عم ترقي حالك، عم ترقي حالك، انا ارقيك. ماشي يا ابو سن، ماشي يا ابو سن، راح بطل احبك يعني، راح بطل احبك، حرام عليك. الله يسعدك. مش حرام عليك؟ ها؟ مش حرام عليك ترقي حالك قدامي يعني؟ حاسده انا يعني؟ لا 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 لا، انا اقرا سالفة. سبحان الله، ترى في ناس سعوديين يحفظون. فكرتك علي انا، فكرتك خايف من لا، لا، السحر. هذه صورتك اللي انت حطيتها. صورتي، صورتي تبيني اغيرها؟ لا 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 لا، ايوه غيريها، غيريها. غيريها، غير. يلا. يلا اشتغل. يلا. شو فيك، شو فيك؟ يلا ابو سين، والله تشرفنا فيك ومشكور انك عرفتنا على البرنامج. وين هذا؟ شو فيه؟ يخرب بيتكم، شديتوا الولد. شو فيه؟ بسم الله عليك، بسم الله عليك، اسم الله عليك. شو فيه؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. هلا بيحكوا إني سحرتك وما أدري إيش خليني أنزل، خليني أنزل ودي. بسم الله عليك، بسم الله عليك. يا أبو سن. أبو سن. Oh my God. خلاص خلاص، ايش فيك؟ بسم الله الرحمن الرحيم. شو هلا انزل ولا شو؟ مش فاهمة شو بده هلا. انزل؟ لا. بسم الله الرحمن الرحيم، خضيتني يعني. ايش فيك دلوقتي؟ ايش فيك؟ امزح معك والله، امزح معك. والله خضيتني، فكرتك انتحرت، انتحرت من غير شي فكرتك. امزح والله، امزح معك. ما شاء الله عليك. بسرعة. امزح امزح. ما بعرف، ما بعرف شو صار. يلا مشان ما اطول عليكم يا جماعة، لا حول ولا قوة الا بالله، مشان ما اطول. شو؟ قلنا نمزح، لا تزعلي. ما زعلت، انا زعلت عليك ترى. زعلتي علي؟ ايه فكرتك صار فيك شيء. يلا تبغي شيء، تبغي شيء قبل ما نروح؟ الله يسعدك. الله يسعدك ويخليك مبسوط دايما، ولا تزعل ولا تاخذ من الكومنتات الخايبة وهيك. خليك دايما مبسوط وفرحنا وبتفرح الناس والله. ان شاء الله يا رب العالمين. الله يسعدك والله يسعدك ويحقق لك كل اللي في بالك ان شاء الله يا رب. امين يا رب العالمين. يا رب امين. بس روح اعمل عمرة او حج وادعي، ادعي. ان شاء الله، ان شاء الله نعمل عمره وندعي. ان شاء الله، ان شاء الله. يلا تسلم يا ابو سين، مع السلامة. تسلم، مع السلامة.